مولود برج السرطان. مولود برج السرطان وأسبوعنا الثالث من آب أغسطس 2026. مولود برج الميزان، راح ألخص الأسبوع وفق تواجد القمر خلال الأسبوع. أول يوم بالأسبوع يوم 15 القمر بالعذراء وينتقل من بعده إلى الميزان، يوم ممتاز جدا للاتصالات والأوراق والمواعيد وترتيب الأمور اليومية. هذا أول يوم من أسبوعنا يوم 15. يوم 16 ويوم 17 القمر راح ينتقل للميزان. هنا مولود برج السرطان راح يكون اهتمامك خاص بالعائلة والمنزل، يحتاجون منك اهتمام أكبر، لا تحمل كل المسؤوليات فوق ظهرك، حاول تقسم المسؤوليات وتوزع الأمور ولا تشيل المسؤوليات وحدك أبدا. يوم 18 ويوم 19 هنا العقرب راح ينتقل مباشرة إلى برج القمر، ينتقل إلى العقرب، هو ممتاز عاطفيا، القمر المائي يدعمك بقوة، أكو رومانسية، أكو تقارب، أكو إبداع، وممكن عودة حماس إلى علاقة منتهية ممكن ترجع خلال قمر العقرب. يوم 20 ويوم 21 هنا القمر راح ينتقل إلى القوس. يا سرطان ركز على العمل، ركز على الصحة والتنظيم، هو الوقت المناسب للتنظيم، لا ترهق نفسك وتجهدها بأمور جانبية. أيضا يوم 22 آخر يوم بأسبوعنا هنا القمر راح يستقر بالجدي مقابل برجك تماما، العلاقات والشراكات تحتاج إلى وضوح، لا تتخذ أي قرارات عاطفية وأنت غضبان وأنت تعبان وأنت عصبي، فممكن هنا تفسد عليك العاطفة وكل الثقة اللي بنيتها ويا الشريك ممكن تتبدد خلال هاليوم، فاليوم الأخير من الأسبوع، فتنتبه تماما. أفضل أيامك يا سرطان خلال أسبوعنا الثالث يوم 18 ويوم 19 هم مهمين وحلوين بالنسبة لك، تنتبه لي من آخر يوم، يوم 22 أغسطس، هذا اليوم هو مو جيد وما يناسبك. أتمنى لك أسبوع حلو مولود برج السرطان.